وصفة البوراك التركي المحشي بحشوة اللحمة المفرومة، وصفة جدا مميزة بتستحق تكون على سفرتكن. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول اشي مندوب ملعقتين كبار سمنة ومنضيف عليهم بصلتين مفرومين ناعم. منقلي البصل حتى يدبل وياخد لون ذهبي. منضيف 4 حصوص توم مهروس، كمان منقليهم شوي مع البصل حتى تخف حدتهم ويتقلوا شوي. منضيف عليهم 700 جرام لحمة مفرومة وبدنا نقلبها على نار قوية، لازم تكون هون حتى ما تكب كتير مي. منقلبها ومنقليها حتى تستوي بالكامل. هضيف شوية زيت زيتون لأنه حسيت اللحمة شوية ناقصة دهن حتى تتقلى، ومنكمل حتى تستوي بالكامل. منملح حسب الرغبة. منبهر ملعقة صغيرة 7 بهارات، نصف ملعقة صغيرة بابريكا، نصف ملعقة صغيرة كمون، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود. وهيك الحشوة صارت جاهزة، منحطها على جنب ومنبلش نعمل التشريبة. للتشريبة بدنا 2 بيض بحرارة الغرفة، منخفقن شوي حتى يسهل خلطهم بعدين مع باقي المكونات. منضيف عليهم كوب حليب سائل بحرارة الغرفة، ربع كوب زيت نباتي، وربع كوب لبن أو زبادي. منملح شوي حسب الرغبة ومنخفق المكونات مع بعضها. بعد ما ينخفقوا بالكامل منضيف عليهم نصف كوب زبدة دوبتها على جنب، لازم تكون دايبة بس مش كتير سخنة على المكونات، ومنخفقها منيح حتى يمتزجوا بالكامل ويصيروا بهيدا الشكل. حطوا هالتشريبة بطنجرة صغيرة، إذا حسيتوا الزبدة جمدت شوي بتصيروا شوي بتدفوها على النار بترجع بتدوب. وهلأ للعجينة بيلزملنا 500 جرام من عجينة البقلاوة أو عجينة الفيلو، وإلها كتير تسميات تانية، بس أهم شي إنه نكون فكينا بالكامل، يعني ما تكون مفرزة أبدا حتى ما تتكسر بالشغل. القطعة اللي ما حنشتغل فيها منحطها على جنب، منغطي عليها حتى ما تنشف وتتكسر. نشتغل على ورقة النايلون يلي بتيجي مع العلبة، منحط عليها القطع بهيدا الشكل، كل قطعة لحالها. منبلش نحط عليها التشريبة شوي شوي حتى هيك تكون مارقة عليها كلياتها بطبقة رقيقة. منخلص أول طبقة منحط عليها الطبقة التانية ومنعيد نفس الخطوات. انتوا عم تشتغلوا خلوا التشريبة مثل ما قلت لكم قبل بطنجرة صغيرة، حتى إذا حسيتوا إنه الزبدة شوي جمدت دغري على نار خفيفة بترجع بتدوب معكم. ما تخافوا إذا حسيتوا فيها شوية كبتلات، وخلال كل طريقة عمل الوصفة ما حتحتاجوا مرة أو مرتين تمرقوها شوي على النار. فهون لكل قطعة عم نعمل 4 طبقات من عجينة البقلاوة، بس انتوا إذا حسيتوا إنه العجينة عندكم أسمك شوي منا رقيقة بهيدا الشكل فحطوا 3 طبقات مش 4، لأنه كل نوع بيختلف عن تاني شوي بالسماكة. هلا بعد ما حطينا كل الطبقات منبلش نحط حشوة اللحم المفرومة بهيدا الشكل على الجزء يلي من ناحيتنا، وخلوها تكون مدعومة ما تقللوها حتى ننبسط فيها وما تطلع فاضية. بالاستعانة بورقة النايلون أو ورقة البلاستيك يلي عنا منبلش نلفها بهيدا الشكل، ضغطة كتير خفيفة حتى نفرغ أي هوا، وعلى الجوانب منسكرها كمان تسكيرة كتير خفيفة، ما تكبروا التسكيرة حتى ما تكون هيك عجين على الحل من دون أي حشوة. ومنكمل حتى يصير عنا رول متماسكة كلها على بعضها. منحطهم بصينية ممسوحة بالسمنة أو بالزبدة، وكمان منحطلن شوية تشريبة على الوجه حتى ما ينشفوا عنا، وكمان فوق هيدي التشريبة غطوا عليها انتو عم تشتغلوا، لأنه ما بدنا العجينة تنشف من فوق وتعطينا قوام منه حلو. وهلأ صارت جاهزة عنا، بس قبل ما نفوتها على الفرن بنعملها تقطيعة، وبعد التقطيعة اللي بدنا نقطعها كمان بدنا نحط عليها التشريبة اللي تبقت. بهالوقت منكون محميين الفرن درجة حرارة 200، منفوت على الرف الوسط، النار من الأسفل تقريبا 40 دقيقة أو حتى نحسها إنها بلشت تاخد لون ذهبي، بعدين منضوي عليها من فوق ومنعطيها هيدا اللون. وهيك صارت جاهزة عنا، شكلها كتير حلو ما شاء الله، اخدي لون رائع. بنرجع كمان منعطيها تقطيعة تانية لأنه بيكونوا امتزجوا مع بعضهم شوي حتى يسهل علينا أن نقطعها ونشيلها ونقدمها. شايفين ما شاء الله كيف الحشوة من جوا وكيف العجينة طالعة عنا، وصفة كتير ناجحة وطريقة كتير حلوة.
فعلا هيدي من الوصفات يلي بتبيض الوجه على السفرة، وعائلتكن بس تدوقها إن شاء الله حتطلبها منكن دايما. جربوها واعطوني رأيكن فيها. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكن. صحتين وهنا.